السلام عليكم مشاهدين، مرحبا بكم بحلقه جديده مع الو شاف. كنتمنى تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير. الوصفه ديال اليوم غتكون عباره عن براونيز الشوكولا. نخليكم مع المقادير وندوزو للطريق. الوصفه ديالنا نحتاجو فيها 100 غرام ديال الزبده نباتيه، شوكولا كوفيرتور يعني شوكولا غيش 100 غرام، جوج ديال البيضات، 30 غرام ديال الدقيق الابيض، 30 غرام ديال بودر كاكاو، و50 غرام ديال شوكولا هاشي، 50 غرام ديال الكركاع مهاشي تا هو، 200 غرام ديال سكر سنيده. بالنسبه اللي عنده سكر ماغون اللي هو سكر كاسونات يقسم يعمل 100 غرام من هادو، 100 غرام ديال سكر كاسونات. غنحتاجو معلقه صغيره ديال نكهه الفاني. اول حاجه غادي نعملوها غادي نذوبو الشوكولا بالزبده مع بعضياتهم. من بعد ما عملنا الزبده والشوكولا تذوب في باماغي، دابا غادي نخدمو البيض، جوج ديال البيضات مع السكر سنيده. سكر سنيده كما قلت لكم في الاول، اللي عنده سكر كاسونات سكر بني غادي يعمل نص ديال السكر سنيده ونص ديال السكر بني. هادو غنخدموهم مزيان بالخباط اليدوي ولا بالخباط الكهربائي. غادي تبقاو تخدموهم حتى يرجعوا في هاد الكونتيتي هادي وبهاد اللون هذا. بالنسبه قبل ما تخدموا وبيض مع السكر، وبيض انا كنفضل نخليه بحراره المطبخ باش كيعاونكم يطلع دغيا وما يتعطرش في التطليع ديالو. بعد ما ذوبنا الشوكولا وطلعنا البيض مع السكر، غادي نزيدو الخليط ديال الشوكولا مع الزبده اللي دايب كامل. غادي نخدموهم بالخباط اليدوي، نخدموهم مزيان بالخباط اليدوي حتى كنحصلوا على هذا الخليط. كنزيدو واحد المعلقه صغيره بحال هادي ديال نكهه الفاني. الفاني مع الشوكولا كيعطينا واحد المذاق اللي هو رائع وكثر في البراونيز والشوكولا. وفي هذه المرحله كنغربلو البودر كاكاو مع الدقيق الابيض ديالنا وكنخلطوهم مزيان مع بعضياتهم في واحد الاناء بحال هذا التشكيل هذا. عاد كنضيفوهم هنا كما شفتوني انا غنخلط بالماغيز ماشي بالفوي ماشي بالخباط اليدوي، وغير من الفوق لتحت وبشويه باش ما كيطيحناش الخليط ديالنا على هذا الشكل هذا. كنبقاو نحركو ونخلطو الخليطين مع بعضياتهم حتى كيتجانسوا. ملي كنحصلوا على هذا الخليط هذا متجانس مع بعضياتو كنضيفوا عليه الكركاع. هذا الكركاع انايا دوزتو في لافارين، طاميزوتو في لافارين اللي عندنا، غربلتو مزيان في الطحين. ودابا غادي نضيفو. علاش كنغربلوه؟ باش ملي كنطيبوا البراوني وكنقطعوه ما كنجبروهش في التحت في القاع ديال في القاعده ديال البراوني، كيتوزع كامل على البراوني كامل. كنخدموه حتى هو غير بشويه. كنحاولوا ندخلوه مع الخليط. صافي حتى كنحصلوا على هذا الخليط بهذا الشكل. غادي نعملوه في هذا المول هدايا 20 سنتيمتر على 20 سنتيمتر. بالنسبه اللي عنده بابي كويسون يعملو من التحت، اللي ما عندوش بحال دائما الزبده لافارين ويدريسي فيه. غادي نعمل الخليط كامل كيجي عبار في هذا المول هذا اللي هو 20 سنتيمتر على 20 سنتيمتر. كندوزوه على المول كامل بهذا الشكل هذا. كنخليه شتيه. دابا غادي نزيدو له ديك الشوكولا اللي قلت لكم قبيله مهاشي. هاد الشوكولا هذا هو اللي كيخليه يجي مويلو من داخل وكيعطيه واحد الجماليه وواحد اللذه ملي كنكونوا كناكلوه. صافي دابا غادي ندخلوه مفران على 180 درجه الحراره 30 دقيقه. ديجا كنكونوا عندنا الفران سخون، عاد كندخلو فيه البراون
براونيز الشوكولا ديالنا ها هو وجد، خرجناه من الفران. دابا غادي نخليوه يبرد شويه في الثلاجه وغادي نقطعوه موراه. من بعد ما برد براونيز الشوكولا ديالنا غادي ندوزو العمليه ديال التقطيع. كما قلت لكم في الحلقات اللي فاتوا، دائما ملي تبغيو تقطعوا كاطو ولا اي حاجه دائما سخنوا الماء سخون، يكون عندكم الموس كتحشيوه في ديك الماء سخون ولا الشاليمو، كتسخنوا الموس ديالكم مزيان عاد كدوزو. هذا انا غادي نقطعوه على 3. قطعنا براوني دريسيناه بهذه الطريقه هذه. كما قلت لكم هذه الوصفه هذه اللي خدمناها اليوم كتجي مويلو، كما كتشوفوا كتجي مويلو، كتجي شهيه ولذيذه بزاف وغتعجب الدراري الصغار بزاف. وهنا كنكون وصلنا للنهايه ديال الحلقه، وكنتمنى تكون عجبتكم الوصفه ديال براونيز وشوكولا. عدلوها في الدار وبحال دائما بارطاجيوها معنا في الميساجات وفي التعاليق ديالنا، واحتجتوا اي حاجه اي وصفه اي توضيح لاي وصف مرحبا بكم. بعثوا لنا على باج ديال الو شاف انستغرام وباج الو شاف ديال الفيسبوك. وكما كنقولوا دائما مع الو شاف كلشي غيولي شاف. نتلاقاو في الحلقه المقبله ان شاء الله.